هذا قبرك. لا بس كفيني. الهدية باينة من أولها، مطة من الشباب. والله قلت لك مو من مقامك، بس جدا جدا يعني قليلة هي. هاي مكتوب مجوهرات، شو اسمه؟ مجوهرات اكرم المحمدي. يا رب تعجبك. اخذت العلبة و ارحب sniper. خطين ما يعلق ابد ابد، ما يعلق. بشريحتين خطيت لك بيه، حطيت لك بيه شو اسمه صبغ ظافر احمر على مود ما يضيع منك. full مواصفات، تدقين من اول دقه يحصل. المواصفات اللي بيه شنو هو؟ الصوت واضح، بيه عندك بس كفر، الكفر ماله ب1500 يتبدل. هذا الاصلي النوكيا الاصلي القديم، number 1 على العراق، number 1 واحد عراق. نوكيا خطين ما يصرف شحن، شاحنته منه وبيه، تبدلي له كفر وها هي. وهاي العلبة اشتريتها ب 8000 والله. بس تجين هذا هاي هديتك، ويا رب اعذريني والله على يعني على قد حالي. 3K منور، QK منور. بيجي عيونك طارقا مصدومة من الهدية. والله لو والله لو ادري هيك فلاديف والله عرفتها راح تنصمت، تنصمت شني، تنصدم تنصدم تنصدم. ايش بيك عيونك قارقه؟ QK منور. ايش بيك تبكي؟ اول مرة واحد يجيب لك هديه. بس مصدومة.